خم يأكله يأكل راسك إن شاء الله ما جيت الخم راح مطلق خوف يأكله بحرج راح يكون غير يأكله رجال العصر العصر إن شاء الله العصر إن شاء الله العصر إن شاء الله إذا عندي دعوة عند ربي العصر إن شاء الله وإذا دخلوا الجامع بيت توضا طرف صابون الزنج طاهر صباح لله يعيطوا جنازة الحاج عواد كله بوبي العصر ان شاء الله هاولي العصر ان شاء الله مور النافيلة تخطك حبيبة ما تخليش وجدك على الأم وش قال العمود تبع فيا هذا شي حق ربي الجامع إذا مش الجامع ما يبدو يزيغوا إذا مش بدو يزيغوا ربي يدينوا لي تاما ربي يتهبني ولا حد هم قابل في أنا قال أخوك شبه يخرج من أعظم هذا فيني تاكاتورز ما يجيب أعظم هذا حول ولا قوة إلا بالله هذا عفونا على هذا النهار مشكومة تسمح لنا شكون عمي هاربي اخبار بي راح بوي وجا هو بريمير ميتون دوزي ميتون دير انت لا عمي هاربي يا ودي ادخل حرز ديك الكلبية ديك الكلب الحوج اللي ما يعرف ايه اصلا انا مربيه ديك الكلب مس الخير عمي هاربي مالك عمي هيا خلينا تركي لي نشوف السي باسا هلي قول نشوف ليك مالش مليح واه مالش مليح خليني نتركي لي مالك اشمع ثاني أنا بداري ثاني والله يا عمي العربي أنا كنت مين نجي لهذا الدار مصيب عمتي زهر الله يرحمها من كانت حية مالك عمي العربي مالك عمي العربي مخلوقة مسكينة والله اللي كانت تبغيني كنت مين نجي لها الدار نصيب كل خير الطابلة والله اللي نصيبها معمرة هذا بغرير هذا قصير هذا مسمن وبنحصل الحرة والله اللي كانت تبغيني مسكينة الله يرحمك عمتي الزهرة من اللي روحتي راح الخير معاك اللي هالمصروف كليف من بالخامة وضربت قدامك ودخل عليك الكونكاسير المسمار اللي خارج من الطابلة حسيتها الله يحفظه ويستر مالك عمي يا قال لها عمتي حنينة عمتك حنينة والله لا حنينة وكانت تبغيني من قوة اللي كانت حنينة كبرنا لها الكبر درنا فيها ربعة على ربعة ادت معها ماعين فراشة الخلالة المخاد الحبوبة الكحلة بيت الحق هان الله يسهل والله عمي العربي تا اليوم مش مليحة ثاني ابويك من جهة وزدني تاو ابويك انا هنا ابويك اللي كان هنا يا راني متفاهمين بها تلاقاو عندك قولي يا كتاب على مريم لا انا متواعدين بها تلاقاو عندك ولا تلاقاو عندي هنا انا بس لقاو عندك خليني تراكي لو ابويك مش معنده قال لي حق ربي بنزيدي بنيت انا متلاقاو ما تلاقاو حق ربي راه واجب عمي العربي ها والله ربي راه فتح عليك راه عاطيك كل خير صدق شويه زكي شويه فرج عليك ليلي اعطي ليلي تانا يقول لك ولا ان شكرتم لازيدنكم روح قولها لبويكم غير حنا لنا مقابلينكم دوروا شويه قصعتكم طرطحتونا بعينيكم ما بنعود اخاف ربي طويل ابويك جاهل وصغاري ما يعرفش انت راك قاري وصل صعبه صح غير ميلادنا صح اونترينو وي سي اونترينو بس ولا حد تعرفو يسقى او اللي ما عندك بنعود بيناتنا بينا غير بيناتنا صح انت قاري وتعرف واه بقى صح هو قريب ايوه خرج عليه بحق ربي لا والله ما سمعتك يا عمي العربي ها ما سمعتكش مليح ما دخلت في عاود عاود شو شافوت ولا والله شو عمي العربي ايوه والله عمي بقرة وقري خلط يا حامي يا عمي العربي مش عندك 50 بقرة وخمسة مئات راس تعلم الله يبارك ليش حالي تاع البطاطا والفلفل والدنيا الله يحفظك ويشفظك تبقى شبه في داركم وتبقى عندي هنا وقت الله يحفظك يا عمي العربي قر شوية فرج القليلي صدق شوية احنا رانا صدقوا خرجنا وكملنا بعدونا غنت وما حفظي قال عمو تعايش لك انت كيف بويك بويك قال بدك ما لا بويك ما لا بويك ما لا بويك ما لا فنتي بني تعمع بويك ما لا بويك ترى حاسب بويك قريبا يزرتهو ما لا بويك بالعودة ما تخلينيش نبدا الزبون الخارج كاع الهضره اللي كاينه معاه شابه يتهضر لا عرفت تهضر على بويه بويه واه نقول شابه تهضر على بويه واه والله غير
شو بوي غير بوي غير بوي غير من غير إميجك فيني صدري بابلي مخو بوي غير منك انت كبير غير مصغير ايوه تصفي فهدي وارق قويتني والله كل شيء اللي بدنا نخرج جدا متى قد او كان هم اللي كانوا دخل علينا فرنسي تاعك ما متاش من هذا كاينه من ها ونص بوي غير مخبار وانا خبرك اربع ريال خبر العام اللي كنت قرانتها في الخارج واحد العام سجلنا بها نروحوا للحج مليحه حاجة ايوه كي خرجت الليسا ايوه عمك خرج ابويك ما خرج حاجه مليحه واحد منكم ما خرج ما مو يفرح لك يفرح لي واه خرج له الحب في وجهه ما غيرها واه خرج له الحب ما قوت غيرها محمد هذا وما يخدمني طرطك حبا صرا فيها البطل ابويا يا حمدي انا بغايا طرطك من غيرها خلاص اخرك طيب يا حبيبي وصرت نهار اللي رحت وعاود رجعت وقاولي الغاشي والناس تعنق وتسلم والحياة تقول خبرك قبل عودة حية كبيرة ما تحملش عقلك وما ذوك المغامرة اللي صراها والحياة مهم يا ربي ألا في الحج صراها في المغامرة قبل ما نروح قاعد قلها خواب باب الحج بصحة والله حية كبيرة قاعد أبوي والله ما خبر حال غيرة بعينيها هم خبر شدي يا غيرها صاروا لك مغامرة ما خبرها ودي لك العام فضي فضي لك العام وبردين قاعدين في ديك الطاعة كما خوف مصوى اللي يستناش يعيطوا وخرجع فلان بفلان لا أخبر يزقني فلان بفلان لا أخبر يزقني عيطوا علي العربي والهندان بيبوني لا أخبر يزقني فاجمع قلت لهم قاعد لكم أنا بلقاها قاعد قاويكم أنا بخالصين كي نجي من حج جميل يشي من حج يا حبي هاو أو بادي إذا أبن شي هاو فمان أدمرت حبيبي وعطونا ذو قطرفة عبد الشفير نويناهم على روحنا سي محمد وقفل لطريق للطيارة ونضركوا الفوطنة تعي لبيك اللهم لبيك راح تغي لبيك اللهم لبيك أحلى أغلق ونبو الحياة واحدة أخرى صار على كل شيء عليني لبيك اللهم لبيك من ليه تطلعوا كي لبيك اللهم لبيك قابلنا الطيارة لبيك اللهم لبيك ونصدموا في الطيارة لبيك عندس لي لبيك اللهم لبيك طلعت اخويا طيارة طيعة لبيك اللهم لبيك بولت بسمه برد الحياة لبيك اللهم سيحة بسوية عربي ودت حية عبس طيارة تعطس في اسمه يوحد طيارة تعطس طيارة تعطس عمي العربي هم جدك تجري فتح وجيب طيارة ما تجري حجم ثم مالك زين بزين هذا في العام احنا رحنا للحج في جافي برد اخويا يبدأ ديك الطيارة دب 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 حب مصر الغش لبيك الله ملبيك لبيك الله ملبيك لبيك الله ملبيك ما تشيه طب والو اخويا ساعة بسوية الله وتحل الباب تاع الحوش قدامي بعدين قدام وتحل داخل الباب باش محمد ويجي قارد عندنا هذاك محمد بيروت خرج عندنا مسكين محمد بيروت شو تاع محمد بيروت جاوب البلوطية شكون ولد البلوطية ثاني ولد البلوطية ما تعرفهاش واه شكون يخرج تديك هذاك تروح من دوار بواريط دوار بواريط وي جاي هذا دوار بواريط ثاني ما تعرفش دوار بواريط وي جاي وي جاي حتى دوار تعبيط يا بعد بالي ولا انت بقرا يا كنت قرا راك على البيلوت يجي كاسكيطه هذا كي سوق الطياره يقولوا له بيلوت يا ولي انا قلت لك شو بتقول هو بين بلي طيارة الطياره بيت بني هو مع بيلوت هذا هو مع بيلوت وقف المخلوق مسكين وقابلنا وجهه صفر قلب ذاك الميكروفون وبدا خالتي اخواتي الطيارة دي راهي بالريسكي يا راكم ما بين الحياة والممات ايه وبعد اللي قالوا الغاشي لبيك اللهم لبيك ويدوروا حمجينا حمجينا وما ظهر الغاشي نقنوا وما ظهر الغاشي تطقوا من البورتا بلا محمد الو وحصرك مسمحيني انت خايفي يا خارة مسمحيني انت خايفي يا مسمحيني انت خايفي انت خايفي انت خايفي انت خايفي ولا تطلق الاخر مرات الو وام عمر اسمح لي تغاي والله لقيتك السكن هذيك اللي في السجن اسمح لي تغاي اسمح لي تغاي لما غير ربيتك السكن تقاولي وراك ام عمر ما تسمح لي شيء قال لك المجيبة حمدي انا ام عمر حمدي انا وغادي يموتوا انقروا حمدي غادي يموتوا فرد واحد اخويا وقع الناس تنقي قع الناس تنقي قاع الناس تضبح إلا واحد شو عمخ مثير أنام ما خفت بطل شو جاء بطل شو جاء وإذا مش مثل ما شاء الله ما عمش أخو يدرك ما قلت يا حاو الحياة سيلة بين حصلنا في السماء ذلك العجي مرعوز الحجون
وطلع لي ديك النرفزه الرمبويه ونطلع 20 ريال ايه السنتيونات وهذيك اللي قال لهم انا العباده وجينا قالب محمد وقال لك خل ورق قال عند مجاره ايه ورق ترى هذا على الطياره وهاو لا تدين فيها هاو صوتي قدام الحوشه اللي شك فيه محمد بيروت ايوه جيت طرطط صوت الباب محلول سيد مسكين قال حاجك صباط وطارق روح هاك على خيميه قال قاضي هو قلت له ودي قلت له شكاين نهضر معكم انكم حابسين قال لي ودي الحاج شباب نقول له قال لي والله لا رانا حاصلين وكمل لنا ذاك كسمو المازوت تاع الطياره مقال امي العربي هو طياره تمشى في المازوت تمشي امي العربي طياره تمشى في الكيلوزه هذاك هو خو الميزوطان انت في ولاد عم الكيلوز معاك نسميكم الحمد لله الميزوطان درو كيف نديرو قال لي الحاج رانا حابسين قلت له شوف هاو عطيني شو ذاك القجار الميكروفون تاعكم عطاني الميكروفون شويه شجاعه سي محمد قالوا الحاج مسعود قالوا الحاج مسعود لما تليفوني ده سعوديه ايه تعرفهم ها تعرفهم يا حوجي طعموا عندنا قليل تاع سعوديه طعموا عندك فيها مول هم تعرفوا قولوا لنا شنو قولوا لي هذول ما نفعش دي بحال طلال والحاج هذول ما تعتلى سعوديه طعموا عندك مره ما دعمها ها يا خويا قلت له الحاج مسعود قال لي هلا قلت له شو ما قال هلا ولا رانا متخلينا معهم رانا في اسمه معلقين مكان لا حجره لا شجره لا فوطو لا دوده لا حفره لا بلاك على جديلو قال لي قعدوا كيما راكم تاكلوا سيبوكم الاخرى هذه مش خاي قلت راه مسيبينا من الحياه راه جايين السعوديه طبع كل فرنا ما بينما جاو عندنا جماعه جوا دوك يتوعد عم العربي ما جاو في السماء طلع فرنا ما ايه طياره طلعت فرنا ما يا سيدي شوف بقول شوف انا حجره كيلوها كاع ورا المشكل اخويا كنت تقول صعبوا فيها ها حبيب كبير انا قاعدين مجمعين وطالعين فرنا ما وقاعدين مريحين تشوفوا الطياره جايه من الغطاء الاخرى مكتوب فيها الخروط الخطوط الجويه السعوديه ها يا خويا جايه كيما كان جايب لنا الخشوش والخشوش من ولات عندنا دارت علينا ودارت الروبوا ولات عندنا هنا نيشان نيشان ومن ولات عندنا طلعوا فيهم الفرنا ما اخما سوا خويا ريشيونا كيما قال يا هلا يا فيش يا هلا الحياه بتاخذ لنا تبي تموت يا هلا صاحب السكر لاطاش وانت دي هلا ما جاي هلا قال لك هروح وبات تدول له المش نعم هذا درك يروحوا عندهم هذا شوف درت هاك تخيل شان سيبا بعود يس ما يدري كيف الطياره